يا غزلان على العين ما شفتوا لي. عام 55 نقول 16 خلينا خبش مش معقول ايه. طب اشياء يعني اقول كيلو كيلو 50. ايه يا ابو صقر يا زلمة، وين انت بدور عليك يا زلمة؟ وين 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 انت بدور عليك؟ والله يا شمعة هي انا قاعد بدي اصير جابي، ولا ما انا عارف اتجن، ولا اقعد ازقق انطلط في الشوارع يا زلمة. صار لنا شهرين عند الختيارية قاعدين، جيت على الدار طالع علي 150 ليرة يا زلمة في شهرين يا زلمة. الله قالها يا زلمة، شو قام بقول السرقة؟ قال الشعب بدك تقنعني انه اللي سرق الكهرباء في الحلابات حرامي وشركة الكهرباء مم حرامية؟